بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي البيتزا سائله، كتجي هائله في الفران او اللي بغى يديرها في المقله، كل واحد واللي جاتو سهله. انا هذه اليوم ان شاء الله غادي نديرها في الفران وغادي نديرها فرديين. اتبعوا معايا ان شاء الله الطريقه والمقادير، وكنتمنى انها تعجبكم ان شاء الله. اول حاجه غادي نشوفوا هي الاولى، غادي نشوفوا العجينه ديالنا اشنو غادي نديروا فيها. هنا عندي ربعه ديال الفورس ديال الحلوى، يعني 250 غرام. عندي جوج بيضات، عندي كاس مع مرش ديال الحليب، عندي واحد الياغورت مسوس. هنايا خديت كاس ديال خديت معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى ومعلقه صغيره ديال سنيده اللي درت لهم شويه ديال الحليب دافي وخليتهم باش يتفاعلوا. هنا عندي نص كاس ديال الزيت اللي خلطته ما بين البلديه والروميه، وكثرت فيه البلديه لان كتعرفوا البيتزا كتبغي النسمه ديال الزيت البلديه اكثر. عندي هنايا الزعتر عفوا، المهم الا عندك الزعتر الزعتره اللي باش ما بغيتي تنسمي. وعندي هنايا شويه ديال الملحه، عندي واحد معلقه ديال الخميره ديال الحلوى، وعندي شويه ديال البزار. هادشي بالنسبه للمقادير ديال العجينه. دابا غادي ندوزو للحشوه. الحشوه كتبقى اختياريه، كل واحد وشنو كيبغي يدير في الحشوه ديالو. انا كنقترح عليكم، عندي هنايا عندي الفلفله حمراء والفلفله خضراء والبصله اللي قطعتهم مربعات صغار. عندي هنايا الصدر ديال الدجاج حتى هو قطعته مربعات صغارين ومازال من غادي يطيب ان شاء الله غادي نفردته. عندي هذه مطيشه مركزه، اللي عنده صلصه ديال البيتزا يمكن ليه يديرها. عندي هنايا في العطريه معلقه مع مراش ديال التحميره، شويه ديال سكينجبير بما اننا غادي نديرو الدجاج في الحشوه. عندي البزار وعندي الملحه. بطبيعه الحال عندي هنايا الزيتون كحل، وعندي فروماج اللي غادي نزوق به من الفوق. عندي صلصه حاره وعندي الزيت باش غادي نشحر ان شاء الله. هانتوما معايا ان شاء الله حتى نوجد هاد البيتزا ديالي. بسم الله. غادي نبداو هو الاول نصايبوا العجينه ديالنا، عاد من بعد غادي ندوزو باش نشحروا اللي عندنا. عندي هنايا جوج ديال البيضات، ندير مع شويه ديال الملحه، غادي نضيف كاس ديال دانون مسوس، راه كتجي زوينه البنات. وحتى اللي كيتشكى كيقول لك بان لاباط كتجي قاصحه ولا هذه كتكون احسن. هذه احسن ليه من يعني ما كيبقاش عنده مازال فين يهضر. كاس ديال الحليب، الزيت اللي درنا النص الكبير ديال البلديه وشويه ديال الروميه. ضروري البنات ما نخلطوا، ما نديروش غير البلديه بوحديتها. غادي ندير البزار، شويه ديال الزعتره، غير شويه ما نديروش بزاف. تعرفوا البيتزا كتبغي الزعتر والزعتره، كتجي لاباط ديالها بنينه بهم. بالاخص
الزعتره كتجي هائله في البيتزا. هنايا غادي نديرو هذيك الخميره اللي تفاعلات لينا، ها هي. صافي هنايا كندوزو كنديرو الطحين ديالنا اللي غربلنا من قبل. هنايا راه عندنا ربعه ديال الطحين ديال الفرص، يعني القياس هو هذاك. عندنا هنا الخميره ديالنا، بالنسبه لهاد القياس اللي عطيتكم البنات راه هو هذاك ديال هاد المقادير، يعني غير تبعوا المقادير مزيانين راه غتجيكم ان شاء الله هائله. لان هي هاد لاباط ما كتجيش ما هيش مخوفه بزاف بحال الشكل ديال الكيكه، خاصها تكون شي شويه مجموعه على الكيكه. انا غادي نوريكم القياس اللي خاصها يكون فيها. هانتوما خاصها تكون بهذا الشكل، هانتوما هكا خاصها تكون، ما كتكونش بحال الكيكه، لان الا كانت بحال الكيكه غادي تهبط لينا الحشوه ديالنا في التحت. صافي غادي نخليوها من بعد ما جمعنا العجين ديالنا بحال هذا الشكل. من بعد ما جمعنا العجينه ديالنا غادي نغطيوها ان شاء الله، وغادي نخليوها بيد ما نصايبوا واحد ربع ساعه هكاك، ولا عندك الوقت يمكن لك تخليها اكثر. المهم بيد ما نصايبوا الحشوه ديالنا ان شاء الله نلقاوها موجوده، غنغطيوها ونخليها ونرجعوا ليها من بعد. احنا من بعد ما عجننا العجينه ديالنا دابا غادي ندوزو نشحروا العماره. عندي كما قلت لكم هنايا فلفله حمراء وفلفله خضراء والبصله، غادي نزيد لهم شويه ديال الزيت البلديه، نزيد لهم الزيت البلديه وغادي ندوز نشحرهم وانا معكم ان شاء الله. ها حنا من بعد ما تشحرات لينا الفلفله والبصله زدنا ليها صدر ديال الدجاج راه تشحر حتى هو. هنا غادي ندوزو باش نديرو القامه ديالنا كما قلنا، معلقه صغيره مع عمراش ديال التحميره، شويه ديال السكينجبير، البزار والملحه على حسب الذوق اللي كاين. غادي نديرو واحد المعلقه ديال الصلصه، انا عندي هنايا غير صلصه ديال مركزه، اللي كيبغي الحار يدير شي شويه، ندير غير شويه. وغادي ندير شويه ديال الزعتر، صافي غادي نبدا نحرك هذا الشيء. غادي نخليوه يتشحر شي شويه في القامه ديالو، وغادي ندوزو ان شاء الله باش نزيدو عليه الزيتون الكحل، وحنا معكم ان شاء الله. يلا هانتوما ها هي الحشوه ديالنا، ها هي بدات عفوا ها هي غادي نخليها حتى تبرد. غادي ندوز هنايا غادي ناخذ ليمون اللي غادي ندير فيهم البيتزا ديالي. انا عندي هادو
العاديين. انا هنا غادي ندهنهم بالزبده او الزيت، وغادي نرشهم بالطحين باش ما يتلصقش ليا. اللي عندها دوك اللي مزيانين بزاف وما كيلصقوش ليها، بلاش ما ديرهم، بلاش ما تدهنهم. المهم كل واحد عارف كيفاش كيكونوا الليمون ديالو. هانتوما كما كتشوفوا قدامكم، هاهي الحشوه ديالي راها بردات. هادو لي طاط الصغيورين ديالي هنايا درتهم، درت لهم الزيت ورشيتهم بالطحين. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نعمرهم، وما نعمروهمش بزاف لان كما كتعرفوا راه غادي تنفخ العجينه وغادي يبقاو يسيلوا لينا. ندير فيهم القياس هكا، واحد المعلقه كبيره عامره. هانتوما بحال هاد الشكل. وواحد الفكره واحده اخرى، اللي عندها ديك المقله ديال البغرير يقولوا ليها مقله عجيبه، هذيك حتى هي كيجيو فيها زوينين، كيجيو فيها مقادين وكيجيو فيها زوينين، يمكن لها تستعملها حتى هي. غادي نبقى بحال هكا حتى نعمر كاع الليمون اللي عندي، ونرجع معكم ان شاء الله باش ما نطولش لكم الفيديو. يلا انا من بعد ما عمرت الليمون ديالي كاملين خرجت لي هنايا 12 مول، 12 واحد. دابا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نوزع عليهم الحشوه ديالي بحال هذا الشكل. كما قلت لكم الحشوه راه اختياريه، كل واحد وشنو بغى يدير فيه. كاين اللي كيدير الطون، كاين اللي كيدير الكفته، كل واحد وشنو بغى يدير كيمكن ليه يديرها. ها هما عمرتهم هنايا. غادي ندوز ندير لهم شويه ديال الزيتون الكحل، هذا مقرد. كتجي زوينه هاد البيتزا السائله. كنتمنى انكم تجربوها ان شاء الله، وتردوا عليا الخبر كي جاتكم في لي كومونتير ديالنا. كما جاو هما هادوك، مرحبا بهم. وما تنساونيش بلي لايكات ديالكم وبارطاجيو مع الاصدقاء باش تعم ان شاء الله الفائده على الجميع. واللي مازال ما تابوناش معايا ان شاء الله يتابونا. مرحبا به في القناه ديالي. صافي ان شاء الله. من بعد ما درنا ليها الزيتون بحال هكا غادي نديرو ليها الفراج هو الاخير. الفران دابا راه كيسخن، الفراج راه كيسخن. هنايا عندي هذا جبن موتزاريلا، وهذا عندي واحد الجبن كيقولوا ليه المصريين الجبنه الرومي. ان شاء الله نحضروا معكم شي مره. كيجي زوين حتى هو في هذا، ولكن ماشي بوحديتو، نخلطوه مع شي حاجه اخرى. وماشي غير في هذا، اي مملحات يمكن بغيتي ديريهم فيهم ديريه فيه. نديروا ليه شويه، نديروا شويه هنا هو الاول. حتى هذا الجبنه يمكن لك ديريه مع البيض، يمكن لك ديريه مع شلاضه، كيجي زوين. ان شاء الله شي نهار نجربوا معكم. هذه كاع ما درت ليها
الزيتون، نديرو فوق منه الموتزاريلا او الجبن الاحمر اللي عندك. كما كتعرفوا راه البيتزا هي الفرماج، الا ما كانش فيها الفرماج كتير ما كتجيش زوينه. دابا ما درت ليهم حتى هما. ان شاء الله دابا غادي ندوزو غادي نديروه ندخلوها الفران ونتلاقاو في الطبق النهائي ان شاء الله. ها نتوما معايا، ها هي البيتزا ديالنا سائله من بعد ما طابت كما كتشوفوا. ها نتوما راه كتجي هشيشه وكتجي رطبه، كتجي بحال الشكل ديال الكيكه. كنتمنى انها تعجبكم هذه الوصفه ان شاء الله وتجربوها، وما تنسونيش بلي لايكات وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده للجميع. ومرحبا بالناس اللي بغاو يتشاركوا معايا في القناه ديالي، مرحبا بهم يشوفوا لي فيديو اللي حطيت وتا هما يديروا ليهم جيم ويبارطاجيو مع الاصدقاء ديالهم وبالصحه والراحه والسلام عليكم.